السلام مرحبا بكم معكم محمد هذا فيديو جديد. الفيديو هذا باش يكون عن ان الجوريثم دو تري بار انسيرسيون. في الفيديو هذا باش نحكيو على باش معناها تري بار انسيرسيون ان كود algorithmique qui est un code Pascal. Définition de tri, c'est la même définition que le vidéo précédente. Un algorithme de tri est en informatique ou en mathématiques un algorithme qui permet d'organiser une collection d'objets selon une relation d'ordre déterminée. معناتها انت عندك مجموعة ارقام تحب ترتبهم من الصغير للكبير، ولا عندك اسامي تحب ترتبهم selon un ordre alphabétique de A jusqu'à Z ou bien de Z jusqu'à A. هذا تفهموا tri par insertion. C'est un algorithme qui consiste à piocher une à une les valeurs du tableau et les insérer au bon endroit dans le tableau trié constitué des valeurs précédemment piochées et triées. هات نفهموا الكلام هذايا بحاجة من طريقة ما أسهل. انت احسب روحك تلعب جو كارت وتحب تنظم الكف نتاعك سواء رامي سواء اون اوتر جو، او عاد باش تاخذ كل مره تجيك كارت جديده وتحب الكارت نتاعك تنظمهم من الصغير للكبير. جاتك المره الاولى الكارت 8 ومن بعد جاتك السبعة باش تحطها قبل الثمانية باش هكاك يكون عندك الامور الكارت نتاعك يكونوا منظمين من صغير للكبير. دونك هنا باش تحط 7 في بلاصه 8. باش تجيك الكارت الخمسة باش تحطها au bon endroit par rapport للكوارت اللي قبلها. 7 و8 سي بون هذوكم صار لهم تري. توا انا الخمسة باش نعمل لها تري بارابور و ليزيليمون اللي هما تنظموا قبل اللي هي بارابور 7 و8. دونك باش نحطها من الاول باش ناخذ كارت جديده، وكيف كيف الكارت الجديده لازم نحطها au bon endroit بارابور ليزيليمون اللي صار لهم تري. دونك انا العشرة باش نحطها في بلاصه الباهيه بارابور الخمسة والسبعة و8. دونك العشرة هي سي لا بلو غروند فالور، دونك باش تقعد في بلاصتها. كيف باش نزيد 9 لازم نحطها au bon endroit بارامور زيليمون تريي اللي هما الخمسة و7 و8 و10. لازم نحطها في البلاصه المناسبه اللي هي باش تجي ما بين 8 و10. وهكاكا التابلو نتاعي تنظم. من الاول عندي ان تابلو نون تريي جي ابليكي من الالغوريثم دو تري وخرجت بي انا الالغوريثم تريي بيغ ان تابلو تريي. هات نفهمو الكود الالغوريثميك نتاعنا. عندنا mes variables locaux, l'IWG اللي هما deux compteurs. TMP c'est une variable temporaire. Def proc tri معناتها أنا je vais définir une procédure اسمها tri. Procédure هذه باش تاخد comme paramètre t passage par variable et passage par valeur. t passage par variable على خاطر l'état اللي باش يدخل بها التابلو ماهيش نفس اللي باش يخرج بها. les modifications appliquées les tableaux t باش تسجلوا في وسط. On n'a pas de résultat, donc résultat égal à 8 pour i de 2 à n vers 20 pour. Donc البوكل هذه اللي هي من 2 حتى n هي تمثل الكواليتي باش ناخذها. on dirait انا خديت الكارت 7 بعد خديت الكارت 5 بعد 10 وبعد 9 معناتها الانيام كارت. معناتها انا ديما باش نتعدى من الدوزيام حتى الانيام كارت، معناتها من ثاني كارت حتى الكارت الاخر. هذيك هي لا بوكل بور الزرقاء. من بعد عندي تي ام بي رسوا تي دو اي جي رسوا اي. اش معناها؟ معناتها انا كنحط الاي هي في 3 بوزيسيون، نحب نحط الكاز 5 هذايا ال5 نحب نحطها في البلاصه المناسبه بارابور 7 و8. تي ام بي رسوا تي دو اي جي رسوا اي. اش معناها؟ معناتها انا عندي اون فاريابل اسمها تي ام بي باش تاخذ نفس الكونتوني، باش تاخذ الكونتوني نتاع تي دو اي اللي هي اي ايكال 3 وعندي جي ايكال 3 خاطر هي نفسها اي. هذايا لي دو تريتمون الاولانيين. وبعد شو عندي tant que j strictement supérieur à 1 t de j-1 supérieur strictement à tmp faire t de j reçoit t de j-1 j reçoit j-1. شو معناه؟ انا شنو باش نعمل؟ عندك j égale 3 اللي هو strictement supérieur à 1 c'est correct. t de j-1 t de 2 اللي هي 8 اكبر من tmp c'est correct. donc ندخلو وسط البوكل واش نعمل؟ باش نعمل t de j reçoit t de j-1 t de 3 reçoit t de 3-1 اللي هي t de 2 والكونتور نتاعنا نتاع جي باش يجي يطيح كان 3 ولا 2. ومن بعد شنو نعمل؟ نعاود جو تيست على البوكل تاع طونك مرة أخرى. شنو نعمل؟ تي دو جي موان 1 مع تي دو 1 اللي هي 7 اسكو أكبر من تي ام بي؟ أي
est-ce que J strictement supérieur à 1 et donc comme elle est صحيحة باش ندخلوا للبوكل T de J reçoit T de J moins 1 T de 2 reçoit T de 2 moins 1 اللي هي T de 1 J reçoit J moins 1 باش تولي لي من 2 لل 1 نعاود نسأل نفس السؤال est-ce que J strictement supérieur à 1 et T de J moins 1 supérieur à TMP هنا J هي 1 donc 1 strictement supérieur à 1 ليه donc نخرج ونتعدد T de J reçoit TMP J نتاعنا هي 1 donc TMP هذيك باش تمشي للبروميير بوزيسيون وهكاكا لي زيليمون الاولانيين عملت لهم التخي نتاعهم حطيت الخمسه في البلاصه المناسبه نتاعها بارابور 7 و 8 اللي هما قبل صار لهم اللوردر نتاعهم متنظم قبل ومن بعد انا باش في باسي كاتريام كاس سانكيام كاس حطيت شي نوصل انيام كاس باش نوصل في الاخر لان تابلو بيان تخيي لازم نشوفوا هذايا في باسكال. دونك الكود باسكال هذايا تلقاوه في الديسكريبسيون اللوطه تلقاو اللين تنجموا تكوبيو الكود وتتبعوا بيه. هنا باش je vais créer la taille du tableau, je vais avoir la taille du tableau, je vais saisir mon tableau, afficher l'état initial du tableau, هنا l'algorithme de tri, يعني afficher le tableau trié. دونك تمشيو هذوما كل بروسيدور فما الكود نتاعها هذا الالغوريثم دو تري نتاعنا نحن. ملاحظه مهمه اللي انا البوكل نتاعي تبدا دو 2 جوسكا ان نجمو تلقاو في دوطخ كور ولا دوطخ اكزرسيس ولا دوطخ كوريكسيون اللي هو يعمل لك دو 1 جوسكا ان موان 1. علاش فما ديفيرونس ساعات تلقى ما بين 1 والا تلقى هذاك شي ان والا ساعات ان موان 1 هذا لي كل واحد كيفاش عمل السيزي نتاعو. انا هنا جي ديكلاري مون تابلو دو 1 جوسكا ان فما اللي شكون يعمل لك التابلو نتاعو يقول لك يبدا من 0 جوسكا 100 معناه هو الكازو الاولانيه نتاعو هي 0 ماهيش 1 انا الكازا نتاعي بديت بها 1 دونك هذاك علاش في سيزي نبدا دو 1 جوسكا ان هو باش تلقاهم يعمل لك دو 0 تو ان وكيف كيف لهنا في لافيشاج يعمل لك 0 تو ان لا لوجيك elle est la même mais juste les éléments n-1 هنا وهنا n-1 jusqu'à la logique تتبدل la logique elle est la même mais juste les bornes هنا يتبدلوا خاطر كل واحد كيفاش ديكلارا التابلو نتاعو كيفاش وكل واحد شنو هي لي بروميير اليمون اللي اختاروا سواء الكاز تبدا من 0 سواء من 1. باهي تمشيو للالغوريثم دو تري دونك لاني بور اي دو 2 ا ان اللي هي كيما قلنا عباره كل مره باش تاخذ كارته جديده وهنا عندنا الان نتاعنا هنا التي ام بي والجي والواي. الواي هذايا اللي هي اللي va décaler هي il va prendre l'élément تاع اللي قبله وهنا باش تصير الانسيرسيون تاع الكاز نتاعي او بون اندروا افيشي هذه على كل تري هذا كله انا جو في افيشي لي تام تاع التابلو نتاعي معناتها انا نحب نشوف في كل مره شنو يصير له التابلو نحب نراه. باهي كي ناخد تابلو دو تاع 7 ناخد الكازات نتاعي هذايا ليتا لولاني نتاع التابلو نونطريي انا هذايا التابلو نونطريي نتاعي كيما هو. باهي وقلنا نحنا تبدا من الكاز 2 كان انا هذايا اللي هي باش تدخل في تي ام بي جو في لا كومباري او زيليمون اللي قبلها باش نلقاها 6 اكبر منها دونك الكارت هذايا باش تجي قبل ال6 دونك لهنا نجمو نشوفو الاثنين جات قبل ال6 بعد شنو نولي لهنا 7 هذايا بلاصتها مريقله باش تقعد كيما هي. باهي هاكا قعدت كيما هي. باهي هاكا قعدت كيما هي لهنا فوالا. تو عندنا الكاز 4 اللي هي فيها 3 باش نحط 3 في البلاصه المناسبه نتاعها باش نحط 3 في البلاصه المناسبه نتاعها نجمو نشوفو لهنا عندنا 2 3 6 7 هاكا تحطت في البلاصه نتاعها اللي مريقله. ومن بعد عندنا ال1 ال1 هذايا جو في لو ميتر او بون اندروا بارابور زوتر زاليمون اللي هما 2 و 3 و 6 و 7 نجمو نشوفو لهنا اللي هما جاوهم احلى جو. ومن بعد جو في بار افيك لا فالور دو 9 9 بلاصتها مريقله دونك ريالمون مش
باش يتحط في بلاصه اخرى باش تقعد كيما هاي. عندنا الزيرو جو في ميتر او بون اندروا بارابور زوليمون اللي قبل اللي هما باش يجي من الاول. هيك علاش عندك 0 1 2 3 6 7 9. voici le tableau trié. هاوك التابلو متاعنا منظم جو احلى جو. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. ما تنساوش ابونيفو جيم بارتاج. كان عندكم اسئله ما تنساوش تحطوهم في الكومنتير. وتحياتي.